على فين يا معلم دهشوري؟ تعال اشرب حاجه، وايه اللي حصل؟ هو المعلم علي راح فين؟ انا بتصل بيه ما بيردش، وجايبين واحد جديد كده لسانه زالف ومش فاهم حاجه في الشغلانه. طب ما تقول لنا معاك بضاعه ايه واحنا ناخدها منك؟ ولا انت مش واخد بالك يعني ان احنا رجعنا نفتح محلات الملك من تاني؟ لا والله ما خدتش بالي. لا وحياتك ابقى خد بالك. اللي قول يا معلم، علي فلاي كان متفق معك على ايه؟ احنا مش عايزينك تمشي وانت زعلان. ايوه بس هو دافع عربون. يا عم ما احنا قلنا بقى ما بقاش في علي خلاص. هو انت فكرك يعني ان منصور هيرجع كلمه جوز بنته؟ انت مش شايف مقعد ابنه جنبه ازاي؟ الله يا سيدي، لو على عربون رجعه له وانا هرضيك. يلا بقى يلا بقى يا معلم بقى، ابعت هات العربيات خليها ترزق. ماشي يا معلمين، توكلنا على الله. صباحك رزق. صباح السلام عليكم. الفل.